دوست. السلام عليكم، عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. هنعملوا النهارده شويه بطاطس وشويه رنجه كده وزي العسل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عاملين ايه يا ولاد؟ وحشيني خالص. هنعملوا ايه؟ بطاطس ان شاء الله. وحشتوني كتير. هحمر بقى شويه البطاطس دول واجي لكم على طول ان شاء الله. خليكم معايا. عاملين ايه يا ولاد؟ حطيت شويه الزيت دول يسخنوا على ما انا اعمل البطاطس. ايه يا بنت كده ليه يا احمد؟ هغسل بقى شويه البطاطس دول عشان احطهم في الايه؟ دي مش ميه ساقعه يا جماعه، انا جايباها عشان بس ايه؟ اكتب فيه. سبتها في الحته دي كده علشان خاطر الهوا كان جامد خالص. خلاص. تعالوا بقى ايه نعمل شويه سلطه طحين. رنجه. سلطه رنجه تبقى طعمها زي العسل. خليكم بقى ايه كده ايه معايا عشان ما اطولش بس عليكم الفيديو. واحده واحده كده مع بعضنا. ماشي. راديو هتدوس في النص وخش تاني. انت كل ده بيصور؟ دوس في النص واطلع بره. نطلع بقى العيش عشان ده عيش مجمد. يا ايه يحط كده لحد ما اخلص الاكل. بصوا يا حبايبي انا بعمل كده ايه؟ بقطع طماطمايه. هي كلها ما احطش حاجه على النار يعني. بقطع طماطمايه واقوم جايه مقطعه بصلايه وقرن فلفل. ماشي. ونقطع بقى الرنجه. ايه بصوا يا جماعه ما شاء الله الرنجه شكلها حلو ازاي. ما شاء الله هي ما هياش كبيره قوي. ماشي. بس ايه حلوه مزبده يعني. خليكم معانا بقى. ايه هحط بقى الطحينه على الخضار الاول عشان اعرف ان انا ايه اظبط. احط ليمون. بيبقى طعمها يا جماعه والله حلو. سنه صغننه خالص من الملح عشان البتاع دي عدبه. سنه فلفل اسود. الفلفل الاسود داخل في عينيا. اطلع الفول يا باشا. نفتح بقى الرنجه. بحب الرنجه يا جماعه اللي تكون ماسكه نفسها دي، مش اللي هي ايه ما بتروح وتيجي كده. انا عملتها كده ليه؟ بصوا طبعا اهو بس اشيل منها ايه الاول. ايه بقطعها كده طبعا طول ما انت بتاكلي. طول ما انت بتعملي بتاكلي. فانتوا ايه اعذروني بقى عشان انا ما اقدرش اقاوم الرنجة. الله بصوا بقى دي طلعت مبطرخه. البطروخ اللي هو المرمل ده عارفينه. عارفينه ده اهو. بحبه خالص والله. جميل ما شاء الله عليه. عرفت يعني. طبعا انت الزباله بقى بتبقى جنبك. اليوم ده بنبقى قاعدين على السطح فايه بنبقى محضرين كل حاجه من قبلها. وربنا يديم في حياتنا النعم كلها يا رب. تنسيش اختك بقى في اللايك بالله عليك. ولو اول مره بتشوفيني اشتركي في القناه يا قمر. قطعي بقى كده الايه اللحم. بعد كده بقى نحط بقى ايه ونشوف احنا هنعمل ايه. خلاص بصوا يا حبايبي هنحط بقى الرنجه على اللي انا عملته ده وانا جايه اشوف الدنيا تبقى زي العسل.
كده بقى ايه كمان ليمونه، كتري الليمونه عشان خاطر الرنجه بقى. البطاطس اتحمرت اهي، عايزه اطلعها. بس خليكم معايا بقى. طلع بقى هنا كده البطاطس. بطاطس تحمير زي العسل، بصوا ما شاء الله عليها. خدي بالك بس، ولو انت عندك الشعله الصغيره دي ان هي بتتحرك من اقل حاجه، فخدي بالك وانت بتطلعيها كلي سانده بايدك الناحيه الثانيه. تمام. خلاص بقى هنا كده شويه ملح. سلام على البطاطس اللي بتبقى حلوه قوي. بحب اكتر لها شويه كمون كده. هو سامعين الخرفشه ما شاء الله يعني. بس هنقل بقى ايه لفي يا بابا، روحي هناك يا حبيبي فيروز. بس كده هنقمروا بقى شويه العيش. نقعدوا بقى ايه ولقمه هنيه تكفي 300 مش تكفي 100. الفيديو بتاعنا خلص وهنقعدوا بقى ناكلوا وايه. استناني بقى في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله، مع السلامه.